السلام عليكم يا احلى متتبعات ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم غادي نخرجوا شويه من الكوزينه طياب وغندوزو للوصفات. وصفه كنديرها كتعجبني بزاف وبغيت نشاركها معكم البنات. هاد الوصفه عندي من الصيف وانا مسجلاها، وكل مره كان كيكتاب غادي نحطها وما كنساليش باش نحطها. اليوم غنشارك معكم جوج ديال الوصفات. وصفه ديال صباغه الشعر طبيعيه مليون في المئة، والوصفه الثانيه هي دواء البرد. خليكم مع التتمه ديال الفيديو باش تشوفوا حتى الوصفه الثانيه. بالنسبه للمكونات ديال هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم عليها واحد المعلومه. هاد الوصفه هادي كتصلح الناس اللي ما كيقدروش يديروا الصباغه. الصباغه راكم عارفين كيفضلوا المواد الطبيعيه، وما كاينش محسن مواد طبيعيه انك ديريها لراسك. حنا كاع دزنا في هذيك المراحل، درنا الصباغ ما خلينا ما درنا، ولكن كيبقى شي حاجه طبيعيه اللي كديرها وانت مرتاحه ليها وما كتخافيش منها. عندي هنا الحنه راكم كلشي عارفينها. الا بغيتو ديروا اي وصفه طبيعيه من الاحسن ما تشريوش داكشي مطحون من عند العطار. جيبوا حتى للدار، سخنوهم شويه هكا بمقيله وطحنوهم، ولا ديروهم في المهراز. اللي ما عندوش مهراز راه عنده الهاشوار. اي حاجه جيبيها طحنيها على يدك عاد باش طبقيها في الوصفه. هاد الوصفه هادي كتصلح الناس اللي بحال هكا عندهم الشيب، ولا اللي بغى يلونوا اللي بغى يصبغوا الشعر ديالهم. كنت نقول لكم بغى يلونوا بحال اللي غيصبغوا الشعر ديالهم بالمواد الطبيعيه. بالنسبه للاستعمال ديالها، اللي الشعر ديالو الزوبه ديالو كحله وغليظه شويه بحال الشكل ديالي انا، راه ما غاديش تعطيه النتيجه من اول مره. كتب على الله حرام، يعني خصو شحال من مره. عندي الكركدي كما لاحظتوا هنا. الكركدي كنسخنو شويه في المقله عاد باش كيطحن في اندو طروا. المهم ها نتوما شوفوا قدامكم، نتوما عارفين الفوائد ديال الكركدي. راه كيدار اللحم، كيتشرب، كيدار للشعر، جميع الوصفات. هنا عندي السنبل اللي تا هو كنكون سخنته في مقيله وطحنته بهذا الشكل هذا. انا نوريكم السنبل الشكل ديالو كيجيني انا بحال الكازو، سبحان الله العظيم. وهكا داير ومهم بزاف بزاف في الشعر. عندي الخرقوم بلدي، وعندي واحد ما بين جوج حتى لثلاثه ديال المعالق ديال الزيت البلديه. هاد الوصفه على حسب الطول ديال الشعر ديالكم، ما غاديش نعطيكم انا كميه اللي هي محدوده ولا نقول لكم. المهم على حسب الطول ديال الشعر ديالكم. الحنه بطبيعه الحال حتى هي شريتها يعني ورق وطحنات. ما كنشري الا بغيت ندير شي حاجه انا ما تنجيبهاش مطحونه. المهم بالنسبه للاستعمال كما قلت لكم، اللي الشعر ديالو كحل والزغبه ديالو شويه غليظه ما غاديش تشد معكم اول مره. الكذب على الله حرام، ما غاديش نكذب عليكم. يعني واحد 4 5 المرات عاد كتعطيكم اللون. واللي بحال هكا فيه الشيب كيعطي واحد من بعد ما كتبداي تستعمليها كيبدا يعطي واحد اللون زوين. هي بحال الشكل اللي كتكوني دايره ليماج. واللي عندهم الزغبه ديالهم طايحه ورقيقه راه اول مره والله القسم لا كتعطيكم واحد النتيجه اللي رائعه بزاف بزاف. عن تجربتي وجربوه ان شاء الله وغادي تردوا عليا الاخبار. هاد الوصفه البنات انا راني مسجلاها في الصيف كما كتشوفوا، راني هنا كنت لابسه غير نصكم ودابا راكم عارفين البرد. المهم كناخذ واحد شويه ديال المدافي وكنخلط به هاد الحنينه هادي مع السنبل مع الكركدي مع داك شويه ديال الخرقوم بلدي، ونخليها ترتاح. على قد ما هاد الوصفه ماشي غير تخلطوها وديروها البيخه على راسكم، لا خليوها حتى بنتي كتضحك كتقولي البيخه خليوها حتى تطلق عاد باش حطوها على شعركم. هذيك الساعه راه ماشي يعني يكونوا ديك المكونات طلقوا مزيان، خداو حقهم. المهم البنات صدقوني والله القسم الا كتجي فنه وكتصبغي شعرك بلا ما تخافي راه يطيح لا حتى شي حاجه. بالنسبه للحنه هنايا راه كاين اللي ما تتوافقوش ينقص الكميه ديال الحنه ويزيد الكركدي ويزيد السنبل. ما عنده علاش يضروا للشعر. الكركدي ما كيدير حتى شي حاجه، يعني مفيد، يعني ما تخافوش. والحنه راه تدير شويه هكا كدير الشعر كتنشفو. داكشي علاش غادي تزيد واحد الصفر ديال البيضه في التالي. يعني ملي غتبغي ديروها على شعركم زيدوا صفر ديال البيضه.
وديروها مره في 15 يوم، ما ديروش كل سيمانه لحقاش راكم عارفين الحنه كتنشف شويه الشعر. ديروها مره في 15 يوم، تعاود دوز ثاني 15 يوم اخرى عاودوا ديروها، وغادي تشوفوا النتيجه اللي غزاله بزاف. المهم انا خدمتها هكا شويه حتى كنخدمها مزيان، ما تكون جاريه باش ما تقلقناش ملي تكون تهبط لينا على عينينا وداك الشيء. غادي كنخليوها شويه هكا واقفه. وبطبيعه الحال ملي غادي دير على راسك راه غادي دير واحد سولوفان تلوي على راسك بحال هكا، ولا غادي ديري بلاستيكه وغادي تخليها واحد ساعتين. غادا الحمام راه غادا تحسبي لها ساعتين، كنتي غادا دوشي غير هكا في الدار كذلك. المهم خليوها واحد المده طويله راه مزيانه، ما عندكم مناش تخافوا. هذه الوصفه الاولى اللي شاركت معكم، وغادي ندوز معكم الوصفه الثانيه اللي هي دواء البرد. دواء البرد البنات، هذه كوزينه عند اختي. كتدخلي كتبان لك هنا بحال شي عطار حاط داك الاعشاب وداك الشيء. وبالنسبه لهاد الوصفه راه حتى هي اللي صوراتها وعطاتها ليا، ولكن النهايه ما صيفطاتهاش ليا. المهم راكم عارفين هاد الوصفه راها غنيه عن التعريف، غنيه عن التعريف. ما كاينش اللي ما كيعرفهاش او ما كيديرهاش. شريحه ثومه، شويه ديال الزنجلان اللي هي تقريبا 3 و 4 معالق ديال الزنجلان، حبه سوداء، اختاروا النوعيه اللي تكون جيده راه زوينه، وشويه هنا ديال الزعتر. الشريحه كما قلت لكم بلي الشريحه انا غتغسل، غادي تحيد لها ديك النباته. غادي تنقيو الثومه، ولا بغيتو تفلحوا بحال هكا من هاد الثومه وديروها تفور كان مزيان. ما كانش كتنقيو غير الثومه وكديروه في مع الشريحه وكتخليوها حتى كتفور وتبرد بطبيعه الحال، وكطحنوها في الهاشوار. كتزيدوا عليها واحد 2 كيسان ديال الزيت الزيتون بطبيعه الحال. ملي كتساليو كدعكوا داك الشيء مزيان، كديروا في قريعه اللي كتكون مغسوله، وكتخليوها من الصباح الصباح ولا في الليل الليل كتعطيو للوليدات. هاد الدواء هذا بالنسبه اللي عندهم البرد وداك الشيء راه مفيده بزاف. وصلتوا معايا هنا لنهايه الفيديو، ما تنساوش شي دعيوه ديال الخير. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم، ان شاء الله نتلاقاو في وصفه جديده على القناه.